الإنسان بتكون حياته ماشية بشكل عادي وعمره بيمشي بشكل تقليدي سنة ورا سنة لحد ما يمر عليه ظرف واحد بكبره 10 سنين مرة واحدة بيطلع منه إنسان تاني. فما بالك لو صار معه هذا الموقف بعد ما يتجاوز عمره 40 سنة. واختلطت التجربة مع حكمة العمر من جهة ومع أزمة منتصف العمر من جهة. غبنا كثير عن نضال ونسيناه. انشغل آخر كم من سنة بين حياته بتدبير أموره وأمور أهله وبيته، ويافا ما بتغيب عن باله، معلق صورتها بصدر البيت وكاتب عليها راجعين. ما كان سهل عليه يشوفها وهو بودعها. هو ما نسيها بس كتير غيره نسيوها. ما كان سهل عليه أبداً يعيش بخيمة وبعدين ببيت بسيط بمخيم ويصير لاجئ بعد ما كان صاحب شأن في قريته. أكيد فرح لتراجع العدوان الثلاثي عن غزة وسيناء مصر، لكنه كان متخوف من الانقسامات اللي صارت بعد الحرب وحاطط إيده على قلبه من إعلام منظمة التحرير، لكنه ما زال بيحكي معلش يا وطن، كل إشي بهون في سبيل إنه نشوف حالك أحسن وحالنا معك أحسن. لكن هل فعلا الأمور رايحة للأحسن؟ هذا راح يكون السؤال الصعب في محاولات نضال. نضال كان بيستنى هاي الأيام على أحر من الجمر. أخيراً نضال راح يلتقي صاحبه معتز. ممكن آخر مرة شافه بالمحاضرة اللي عملوها بسينما الحمراء بيافا. قال شو؟ كانوا بيحكوا عن المحرقة اليهودية، بس مين هلا بيحكي عن المحرقة الفلسطينية المستمرة؟ شكله لسه ما أجى الوقت اللي نحكي فيه عنها لأنها لسه ما خلصت. معتز كان من الفلسطينيين اللي لجأوا فترة بسيطة في الضفة، بعدها انتقلوا لعمان. يعني الحياة كانت هناك أهدى شوي، على الأقل ما بشوف اليهود، وعمان ما شاء الله فيها تطور سريع جدا. معتز تعرف على صبية من الخليل برضه كانت من سكان عمان، وتزوجوا وسكنوا في منطقة جبل الحسين قريب من المخيم، وصار عندهم ولد وبنت. وأهل مرته كانوا لسه بالخليل، بس هاي كانت أول مرة بزورهم بعد النكبة وبعد الحرب. بعديها ضيعوا الموضوع بالسياسة. هو هيك الشعب الفلسطيني، من كتر الأحداث اللي صارت معه صار الكل يحكي ويحلل بالسياسة. المشكلة معتز لما سأل نضال عن السياسة تقول حكي له عجرب، يعني استفزه يحكي بزيادة. وصار نضال يحكي له إنه قاعد بشاور حاله يكون مع منظمة التحرير أو ما يكون، وإنهم عرضوا عليه الموضوع بحكم إنه رجل صار عنده خبرة كافية، فقرر إنه يساعدهم ويوجههم قدر الإمكان. والحكي بهاي التفاصيل خلى معتز ينتبه على هاي الأمور، وصار يلاحظ ملامحها بعمان لما رجع لها. تراكمات الترتيبات السياسية ما ضلت جوا المكاتب، فمع انطلاق منظمة التحرير بزعامة أحمد الشقيري حركة فتح كان عندها ردة فعل مختلفة، مع إنه مكتبها كان بعده بالكويت، إلا أنها قررت تأسس تنظيم عسكري سري وسمته العاصفة. الفكرة إنه يقوم بأعمال عسكرية من التدريب لحد تنفيذ العمليات، لكن بدون ما يرتبط اسمه باسم فتح. واستمروا على هذا المنوال لحد آخر ليلة في سنة 1964 لما نفذت العاصفة أول عملية عسكرية وفجرت شبكة مي إسرائيلية، وعرفت العملية باسم عملية نفق عيلبون، وفيها استشهد أول شهيد من الحركة اللي هو الشهيد أحمد سلامة. الصدمة بهاي العملية إنها كانت من داخل الأراضي المحتلة عام 1948. بعدين أعلنت حركة فتح انطلاقتها في يناير عام 1965 كحركة ثورية هدفها تحرير فلسطين. وكثرت في هذيك الفترة العمليات اللي بتستهدف الاحتلال سواء كانت من فتح أو من غيرها. وكمان الاحتلال ما كان تارك الضفة بحالها، وكانت بتصير عمليات اجتياح. واحدة من أهم عمليات الاجتياح اللي صارت كانت لقرية السموع بالخليل، وتصدى لها الجيش الأردني، ودارت فيها معركة سنة 1966 سمت بنفس الاسم. فكثرت هاي العمليات أزعجت الاحتلال، وبنفس الوقت كان في مشكلة إنه مشروع منظمة التحرير ما بيمشي زي ما كان المطلوب منه. يعني هيك بتحس إنه هاي الفترة شوية الطاسة كانت ضايعة، وأصلاً في كتير هيك استقطابات فكرية وحزبية. حتى العالم أصلاً كان جزء منه مشغول بسباق الفضاء اللي صاير بين أمريكا والاتحاد السوفيتي. والصراع ما كان على الفضاء بس، لا كان على الأرض كمان بين الاشتراكية والرأسمالية. يعني ليخة ولاخت الأمور كلياتها. بنص هالميمعة بيحاول عبد الناصر إنه يستغل مجده بصفته كان الزعيم العربي الأكبر على مستوى الوطن العربي، وكانت إذاعة صوت العرب نازلة فيه نفخ، وانتشرت أجواء إنه هو القائد اللي رح يحرر فلسطين ويرمي إسرائيل في البحر، وإنه بنفس الوقت رح يوصل تل أبيب. فالأجواء كانت عند الشباب نار، وعبد الناصر قرر يحول الحلم لواقع. وبيوم 22/5 سنة 1967 طلب عبد الناصر من الأمم المتحدة إنها تسحب قواتها من سيناء اللي انتشرت فيها بعد الحرب عام 1956. وهوب ولا تاني يوم عبد الناصر بيغلق تيران. هذا يعني إغلاق قناة السويس وإغلاق خليج العقبة اللي هو نفسه مدخل خليج إيلات، منفذ الاحتلال الوحيد على البحر الأحمر. فاعتبر الاحتلال إنه عبد الناصر
ألغى اتفاقية الهدنة وأخل بشروط الانسحاب تبعت سنة 1956، وإنه أعلن الحرب بعديها بأسبوع. الملك حسين زار عبد الناصر ووقع معه اتفاقية للدفاع المشترك، والمنطقة دخلت بأجواء الاستعداد للحرب، واستعدت مصر والأردن وسوريا ولبنان، وحتى العراق استعدت، والكويت أرسلت قوات لمصر. يعني الأجواء كانت إشي عربي مرتب. اللي كان ميزان القوة بميل لصالحنا. الجيش المصري لحاله كان تعداده وأسلحته أكثر من جيش الاحتلال، وكان مدعوم من الاتحاد السوفيتي، فما بالك لو انضمت باقي الدول العربية معاه كمان. بس الاحتلال ما استنى النار توصل له، وبيوم 5/6 سنة 1967 هاجم طيران الاحتلال المطارات المصرية والأردنية والسورية ودمروها وهي بأرضها، وهيك أعلن بداية الحرب. ولمدة 6 أيام من القصف والهجوم الإسرائيلي كان الاحتلال بيحقق هزيمة ورا الثانية بحق العرب، اللي أصلاً ما كانوا عارفين تفاصيل المعركة، لأنه إذاعة صوت العرب كانت بتنقل أخبار مزيفة عن انتصارات العرب بقيادة عبد الناصر، بينما الواقع كان على الأرض هو هزيمة مدوية صعقت العرب بحجمها، وما صحيوا إلا وهم خسرانين كل فلسطين، بما فيها القدس والضفة اللي كانوا تحت الحكم الأردني، وغزة اللي كانت تحت الحكم المصري، واحتلوا كمان سيناء كلها اللي مساحتها أكبر من مساحة فلسطين، واحتلوا مرتفعات الجولان في سوريا اللي منها بتقدر تكشف كل فلسطين، واللي الاحتلال كان بيعتبرها خطر وجودي عليه. أما دخول اليهود للمسجد الأقصى فكان شيء لا يمكن وصفه. بالنسبة لهم تحقق الهدف اللي بيشتغلوا عليه سنين، ودخلوا المسجد بمجنزراتهم وآلياتهم، وما حدا قدر يوقف بوجههم، لدرجة إنه هتافهم كان مليء بالإساءة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واللي هي أصلاً إساءة لكل العرب والمسلمين. أما التدنيس الحقيقي فكان لحائط البراق اللي هو جزء أصيل من المسجد الأقصى المبارك، لكن اليهود حولوه إلى حائط المبكى، وعشان يشبعوا رغباتهم التهويدية ويوسعوا المنطقة أمام الحائط طردوا 650 مقدسي من 135 بيت في حارة المغاربة، وهدموها كاملة خلال 4 ساعات بس. والمصايب ما وقفت عند هذا الحد، 80% من عتاد الجيش المصري اتدمر، واستشهد 10,000 جندي مصري و6,000 جندي أردني و1000 سوري، غير عن آلاف الجرحى، وتشرد كمان 330,000 فلسطيني. لكن الخسارة الأكبر كانت إنه بعد هيك صار كل التوجه للدفاع عن الأراضي المحتلة سنة 1967، وكأنه الأراضي الفلسطينية المحتلة عام 1948 صارت بحكم الواقع مش ممكن ترجع. هاي الخسارات عملت هزة كبيرة بالثقة بالأنظمة العربية، وخصوصاً ذات التوجه العربي القومي، وعلى رأسها كان عبد الناصر اللي كان رافع الشعب العربي كله للسماء، بعدين طبلوا طبلة محترمة بالأرض. عشان هيك سميت هاي الأيام بالنكسة، ومن وقتها طلعت سمعة الجيش الإسرائيلي إنه الجيش الذي لا يقهر. وأول رد فعل عربي كان بعد 2.5 شهور، ما هو اضطروا يدفنوا حالهم شوي بعد المصيبة اللي صارت، لكنهم قرروا يطلعوا بقمة سميت قمة اللاءات الثلاث، لا للصلح، لا للمفاوضات، لا للاعتراف بالكيان الإسرائيلي. هذا المستوى العربي الرسمي خصوصاً بعد الحرب أحبط الشعوب العربية والشعب الفلسطيني على وجه الخصوص، فقرر إنه يعتمد على حاله تماماً وما ينتظر إشي من الجيوش العربية أبداً، فتوجه لتدريب نفسه بنفسه، وصار في توجه للعمل الفدائي المسلح، فانتعشت حركة فتح مرة أخرى، وحركة القوميين العرب رجعت رتبت أمورها واتحدت مع قوى يسارية ثانية، وأعلن جورج حبش انطلاق الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين. وقود العمل الفدائي الفلسطيني كان من المخيمات، كانت بتمثل حاضنة شعبية قوية وبيئة خصبة وبتذكر اللاجئين بفلسطين على طول. فالاحتلال ما اكتفى بالأراضي اللي احتلها وبلش يهاجم مخيمات اللاجئين، وسميت هاي العمليات حرب الاستنزاف. وواحد من هاي المخيمات اللي قرر يقصفه كان مخيم الكرامة على الحدود مع الأردن، وكان بده يستهدف الفدائيين فيه، لكن الاستخبارات الأردنية عرفت بموعد الهجوم وخبرت وحداتها بالاستعداد، وكانت على الموعد بتاريخ 21/3 سنة 1968، وشارك معها أبناء المخيم والفدائيين وأهل الأغوار، وصمدوا أمام هجوم الاحتلال الإسرائيلي على طول نهر الأردن، واستمر القتال لمدة 16 ساعة، وكان صمود شرس وأسطوري للجيش الأردني بقيادة مشهور حديث الجازي، وصمود شرس وأسطوري أيضاً للفلسطينيين سواء الفدائيين المحاربين أو المدنيين اللاجئين. وأمام هاي الوحدة كانت أول مرة بيطالب الاحتلال بوقف إطلاق النار من طرفه، إلا أنه الأردن أصر، وعلى لسان الملك حسين على عدم وقف إطلاق النار، وصدر الأمر باستمرار القتال طالما في جندي إسرائيلي واحد شرق النهر. وفعلا استمرت المعركة لحد ما انسحب الاحتلال بدون ما يحتل أرض جديدة أو يحقق هدفه بكسر المقاومة، واستشهد في هاي المعركة 17 فلسطيني و20 جندي أردني، لكن بالمقابل قتل 70 إسرائيلي، ودمرت عشرات الآليات من الدبابات والمجنزرات،
وتسطر أول انتصار على هذا الاحتلال بوحدة حقيقية لأبناء الضفتين. رغم الاحتلال ورغم المجازر ورغم حتى انقطاع الأخبار، ظل نضال ثابت في مكانه في مخيم جنين بالضفة، ورفض انه يتهجر مرة ثانية لأنه عرف شو معاناة وذل انك تبعد عن بيتك وأرضك حتى لو كنت بنفس بلدك. أما ناصر فنفس الحال، ضل صامت في بيته في مخيم جباليا بغزة، بس الفرق انه ما كان في عنده خيار اصلا انه يروح لأي مكان، لكنه هو من الداخل كان اصلا رافض فكرة اللجوء ونفسه يرجع. اما معتز فوضعه كان مختلف، صار صعب انه ينزل على الضفة حتى زيارة، بس اللي صار في معركة الكرامة كان شغلة استثنائية، كانت هي الروح المعنوية الحقيقية. وشافوا انه الجيش الذي لا يقهر انقهر. بعد اقل من سنة كمان لما توحدت الامة على هدف مقاومة هذا الاحتلال، تبدل شعور الروح المعنوية الوهمية اللي كانت مبنية على الكذب، فعملت شعور النكسة اللي صعب تنمح آثاره. ومعتز صار شايف كيف انه الروح المعنوية اختلفت، وصار في توجه ودعم كبير للعمل الفدائي، والدافع الرئيسي هو هزيمة ال67 وانتصار الكرامة. هاي الحالة دفعت بحركة فتح انه هي اللي تقود المشهد بدل منظمة التحرير، خصوصا بعد الخلاف اللي صار بين المنظمة والزعماء العرب واستقالة احمد الشقيري وضعف إدارة المنظمة، فاستلم ياسر عرفات رئاسة منظمة التحرير مع عدم تخليه عن رئاسة حركة فتح، وصار في حاضنة للعمل الفدائي المسلح في الأردن ولبنان بشكل كبير، وانضم ناس من مختلف الجنسيات والتوجهات الفكرية والدينية، وانتشر السلاح والتدريب في الضفة الشرقية. وكان الحلم ترجيع الضفة الغربية اللي خسرها الأردن من ناحية سياسية، مثل ما خسرنا من قبلها باقي فلسطين. هذا مش كلامي، هذا كلام معتز، لأنه بلغة الأرقام كان معدل العمليات اللي بتصير بسنة ال67 12 عملية شهرياً. هذا المعدل ارتفع سنة 68 وصاروا 52 عملية شهرياً. العمليات مش بس زادت الكوانتيتي فيها، لا زادت الكواليتي كمان. هي شوية فلسفة عشان إذا في مهندسين بيحضرونا قاعدين. في سنة 1968 صار في تطور جديد، الجبهة الشعبية نفذت أول عملية اختطاف طيارة، كانت بطريقها من لندن لمطار اللد في فلسطين المحتلة. طبعاً صار اسمه بعدين مطار بن غوريون، وحولوا مسار الطيارة للجزائر، واحتجزوا رهائن لمدة 40 يوم، وما أفرجوا عن الرهائن إلا بتحرير 16 أسير عربي. فالعملية مش بس كانت أول عملية اختطاف لطيارة إسرائيلية بأيادي فلسطينية، لا كانت كمان أطول عملية اختطاف لرحلة طيران. وبرضه ما بفوتنا نذكر انه بنفس فترة الاختطاف الاحتلال ارتكب مجزرة، بس مش بأرض فلسطين، ارتكبها بنص الأردن وتحديدا في منطقة السلط اللي كانت واحدة من أهم حواضن العمل الفدائي. عشان هيك استهدفها الاحتلال، وكان الانتقام من قواعد الفدائيين فيها ومن مقرات الجيش الأردني. واستشهد بهذا القصف 6 من القوات المسلحة الأردنية، واستشهد 23 مواطن و3 فدائيين. وأصيب الأمير الكويتي فهد الجابر الصباح. أمير كويتي، انتوا سمعتوا صح، مش حكينا انه العمل الفدائي كان يستوعب الناس من كل الأطياف؟ فالأمير فهد الكويتي كان قائد لعدد من وحدات الفدائيين الفلسطينيين في الأردن. كانت العادة في المدن الفلسطينية ثبت شهر رمضان يطلقوا 7 طلقات بالمدفع، وفي رمضان سنة 1968 وفي مدينة نابلس ثبت هلال شهر رمضان وسمعت الناس الطلقات 1 2 3 4 5 6 7 8. في شيء غريب، الناس فكرت أبو إبراهيم خربط هالمرة، والغريب كان إنه الضربة الثامنة كان صوتها أقوى وأعلى من الضربات ال7، ومصدر صوتها كان مختلف كمان. الناس لحقت مصدر الصوت، وكانت المفاجأة انفجار كبير في دار أبو غزالة. وبعد ما الأهل أزالوا الركام ظهرت المفاجأة، شادية أبو غزالة توفت. لكن الحقيقة بينت بعد فترة بسيطة بأنه شادية ما ماتت، شادية استشهدت. والسبب ما كان انفجار عادي أبداً، الانفجار كان قنبلة كانت بتجهزها شادية لتنفيذ عملية في تل أبيب. لأنه بالرغم من احتلال الضفة، فنابلس وغيرها من المدن الفلسطينية ما كانت ساكتة، والنساء مثل الإسلام كانوا برضو بدافعوا عن بلدهم، لأنه الفلسطيني ما باع عرضه. أهل شادية عرفوها من خصلة بشعرها وشوي من أواعيها، لأنه أشلاءها اتطيرت في كل مكان، وحتى إنها وصلت لساحة مدرسة بعيدة عن البيت أمتار. وبالوقت اللي كانوا أهل شادية بنقلوا ما تبقى من أشلائها للمستشفى، كانت قوات الاحتلال واصلة البيت، وقررت هدمه بدون ما تسمح لأهل شادية بأنهم يسحبوا الأغراض من البيت، وتحول البيت لأنقاض. لأنه الاحتلال كان معني أنه شادية ما تتحول لرمز وطني والناس تقلده، لكن شادية حصلت على وسام أول شهيدة فلسطينية بعد النكسة، والاحتلال قرر يحقق وراء العمل الخطير اللي عملته شادية. فبالرغم من بنته شابة لسه بأول حياتها، إلا إنها تركت دراستها في القاهرة، وما اكتفت بالمظاهرات والاعتصامات والمنشورات التحريضية، لا،
وانتقلت للسلاح وتجهيز المتفجرات. فالاحتلال ما كان قادر يستوعب هذا الإشي، ما هو مش فاهم شو يعني أبناء الأرض بدافعوا عن أرضهم. فاعتقل عشرات النساء ليكتشف إنه في تنظيم كامل ورا شادية. وبعد نهاية التحقيقات قرر إبعاد 20 امرأة للأردن، ومنهم رئيس الاتحاد العام للمرأة الفلسطينية اللي اتهمها بإيواء الفدائيين وتهريبهم وجمع الأموال لهم كمان. هذا الإشي كله كان بيتم في الضفة الغربية المحتلة، والضفة الشرقية بنفس الوقت كانت بتجهز الفدائيين على أرضها. وإذا كان شهر رمضان هذيك السنة بدأ مع شادية، برضه كان في نهايته قصة فدائية كمان. في آخر يوم برمضان كان في دورية فدائية مكونة من 8 أشخاص موجودين في معسكر الشونة على الطرف الشرقي من نهر الأردن، وجاهم تكليف إنهم ينتقلوا لمنطقة وادي الجوز في القدس ويجهزوا لتنفيذ عملية عند حائط البراق. وفعلا الشباب جهزوا حالهم باليوم المحدد. كان آخر يوم في رمضان، أفطروا على مقلوبة وبعدها توجهوا للنهر، شيكوا على سلاحهم وسلموا على بعض وقطعوا النهر سباحة، وبعدين قطعوا الأسلاك الشائكة وحقل الألغام. والخطة كانت أنهم يقسموا حالهم ل3 أقسام وينتظروا هذيك الليلة في وادي القلط وفي المغارات اللي حواليه. الصبح انتبهت دوريات الاحتلال أنه في حدا عبر النهر، وضلوا يدوروا عليهم وحاصروهم لحد الساعة 4 العصر. وصارت مكبرات الصوت تنادي فدائي سلم حالك، فدائي سلم حالك. فش شوي ولا بلش القصف على الوادي. استمر القصف بطيارات الهليكوبتر لمدة ساعتين، والشباب اللي كانت بالوادي حاولت تهاجم الطيارات وضربت عليها رصاص وأصابتها، بس الرصاص ما اخترق زجاج الطيارة، وبرضه ما بدهم يفضوا كل الذخيرة اللي معهم، فحصروهم واعتقلوهم. واكتشفت القوة إنه في كمان فدائيين في المغارة، وضلهم يقصفوا فيها لحد ما توقف إطلاق النار من المغارة. فتقدم قائد كتيبة الاحتلال الكولونيل تسيفي عوفر ومعاه مجموعة من 15 جندي عشان يقنعوا الشباب انها تستسلم. فلما وقف يخاطبهم ما سكت إلا ورصاصة داخل برقبته، فسقط في الوادي. انسحبت الكتيبة من محيط المغارة وهم بيصيحوا، لكن الحصار ضل موجود على الوادي لتاني يوم. ورجعت السماعات تنادي على الفدائيين وهم يستسلموا، ورجع انعاد نفس القصف بس بدرجة أكبر. فاستشهد قائد الوحدة ونائبه، وعلق الاحتلال جثامينهم على الطيارة انتقاما منهم، واعتقل باقي الفدائيين الستة بعد ما صاروا مش قادرين يتحركوا من الإصابات، وحكموا على كل واحد منهم ب4 مؤبدات و10 سنوات. ضلكم متذكرين وصوتهم منيح، في الحلقات الجاي رح نحكي لكم شو صار فيهم. معدل العمليات في سنة 1969 ارتفع من 52 ل 199 عملية شهريا، تخيلوا؟ إشي جنان يعني. لكن بالمقابل أيادي الاحتلال كانت واصلة لمناطق خفية، كانت بدأت عمليات حفر الأنفاق تحت المسجد الأقصى، والهدف البحث عن الهيكل. الجماعة المتطرفين اللي أقنعوهم بكذبة الرجوع لأرضهم فعلياً وصلوا المكان اللي كانوا بيحلموا فيه، ومخالبهم حفرت تحت المسجد. لكن المصيبة الأكبر حلت على المسجد في صباح 21/8 سنة 1969 لما تسلل المسجد الأقصى مسيحي صهيوني متطرف جاي من أستراليا واسمه دينيس مايكل روهان. وعلى غفلة من الناس والحراس حرق المسجد القبلي، وامتد الحريق ليحرق واحد من أهم رموز المسجد الأقصى، وهو منبر نور الدين محمود زنكي اللي وضعه صلاح الدين بعد تحرير القدس من الصليبيين. وكان عمر المنبر وقت الحريق 800 سنة. وكمان احترق سقف المصلى اللي كان أصلاً معظمه من خشب، واحترقت أيضاً القبة الخشبية. هلا ممكن واحد يجي يحكي لي إنه هذا تصرف فردي من شخص متطرف، لكن سبحان الله المي بهداك اليوم كانت مقطوعة عن المسجد، والمطافي اللي كانوا في القدس تم عرقلة وصولها لدرجة إنه وصلت المطافي من الخليل، والناس صارت تطفي النار بأواعيها أو تعبي مي من بيوتها وتجيبها لتطفي الحريق اللي حرق قلوب الناس قبل ما يحرق المسجد. طبعا تحقيقات الاحتلال ادعت أول إشي إنه سبب الحريق تماس كهربائي، بعدين اعترفت إنه روهان هو الفاعل وإنها بدها تحاكمه، لكن بعد شوية وقت طلع الشاب مسكين ومعتوه ومش مسؤول عن أفعاله فأطلقوا سراحه. يعني احتلال بتفنن بالقذارة بس بضلوا احتلال. طيب العالم الحر شو عمل؟ طيب مجلس الأمن طلع قرار وأدان إسرائيل، وجاء في القرار مجلس الأمن يعبر عن حزنه للضرر البالغ الذي ألحقه الحريق بالمسجد الأقصى، ويدرك الخسارة التي لحقت بالثقافة الإنسانية نتيجة لهذا الضرر. مجلس أمن سو كيوت. طيب بلاش يا عمي، الأمم المتحدة الأمة الإسلامية شو كان موقفها؟ قبل ما أحكي لك موقفها خليني أحكي لك شو علقت جولدا مائير اللي ما كان صار لها رئيسة الوزراء إلا 5 أشهر. حكت بعد الحادثة: عندما حرق الأقصى لم أنم تلك الليلة واعتقدت أن إسرائيل ستسحق، لكن عندما حل الصباح أدركت أن العرب في سبات عميق. طيب هل كان فعلا في سبات زي ما حكت؟ طلعت مظاهرات ووقفات واحتجاجات عارمة، لكن قادة الدول الإسلامية اجتمعوا في الرباط، قرروا تأسيس منظمة المؤتمر الإسلامي وضمت 30 دولة، وبعديها بسنة
أسست لجنة القدس برئاسة الملك المغربي الحسن الثاني. طبعا لاحقا تحول اسم المنظمة إلى منظمة التعاون الإسلامي، وبحسب تعريفها في موقعها الإلكتروني فهي ثاني أكبر منظمة دولية بعد الأمم المتحدة، وبتضم 57 دولة. انتوا لحالكم احكوا لي شو أثر الأمم المتحدة أو أثر منظمة التعاون الإسلامي؟ ممكن جولدا مائير كانت بتقصد الجانب الرسمي أكثر من الجانب الميداني على الأرض، لأنه بعد جريمة الإحراق نفذ فدائيو فتحوا معسكرات الشيوخ عملية الحزام الأخضر، وهاجموا معسكرات صهيونية في القدس، وتبعها مجموعة مواجهات سقط فيها ما يقارب 60 قتيل إسرائيلي، وعمليات ما كانت على الأرض بس، كانت بالسماء كمان على إيد الجبهة الشعبية. بس هاي المرة كانت لطيارة أمريكية متجهة من لوس أنجلوس لتل أبيب، بس كان في ترانزيت بروما اللي منها طلع سالم العساوي وليلى خالد، وكانوا متدربين أشهر لتنفيذ هاي العملية بإشراف العقل المدبر وديع حداد. الشباب كانوا حاجزين بيزنس مش إيكونومي عشان يكونوا قراب من قمرة القيادة، وبعد نص ساعة من انطلاق الرحلة استغلوا فتح باب القمرة واقتحموها. سيطر سالم على قمرة القيادة، أما ليلى فمسكت السماعة وحكت مع برج المراقبة. هنا رحلة الجبهة الشعبية، فلسطين حرة عربية. الطيار حاول يتحادى وخلى الطيارة تتجه لقاعدة عسكرية بليبيا، بس ليلى كانت مصحصحة وانتبهت وأمرته يرجع يعدل مسار الطيارة. ولما مرت ليلى وسالم من فوق الأراضي المحتلة أمروا الطيار يقرب على حيفا ويحلق على علو منخفض، لأنهم كانوا بدهم يشوفوا بلادهم اللي تهجروا منها هم التنين. في عز التوتر وصعوبة الموقف كانوا محتاجين للحظة حنين وشوق للبلد. هاي اللحظة قطعتها المقاتلات الإسرائيلية اللي حاطت بالطائرة والدبابات والجنود اللي كانوا بانتظار نزول الطائرة على أرض المطار، فقرروا إنهم يعدلوا مسار الطيارة لمطار دمشق، وفعلاً هبطت فيه. الشباب كانوا مفكرين إن الوضع بسوريا حيكون آمن على أساس إنهم داعمين للفدائيين وضد الإمبريالية الأمريكية، لكن حساباتهم شكلها كانت غلط، لأن السلطات السورية اعتقلوا ليلى وسالم بحجة إنه هاي العملية أحرجت سوريا، وبعد أسابيع رحلوهم على الأردن. لكن هاي العملية وغيرها فتحت أنظار العالم على القضية الفلسطينية، خصوصاً إنه أول مرة بتنفذ امرأة عملية اختطاف طيارة. ومن الناحية الفلسطينية أصبحت الجبهة الشعبية جزء من منظمة التحرير الفلسطيني. مع وصولنا لسنة 1970 كان العمل الفدائي واصل مجده، ساحة الأردن ولبنان كانت مفتوحة للعمليات، ووصل معدلها الشهري ل 279 عملية، لدرجة إنه منطقة جنوب لبنان كان اسمها أرض الفتح. وصارت منظمة التحرير توقع اتفاقيات مع دول وتحضر اجتماعات القمة العربية وتصوت. وفي عمان كثرت الاحتكاكات بين المجموعات الفدائية وقوات الأمن الأردنية، لدرجة إنه في مرات بعض الاحتكاكات تتحول لاشتباكات بالأسلحة ويسقط قتلى سواء من المدنيين أو العسكريين. وبهاي المرحلة كانت سوسة الفتنة دخلت في العمل الفدائي، والاحتلال كان هو المستفيد الأكبر من هالفتنة حتى يخفف عن حاله حدة الهجمات اللي كانت مش رحمته. انتم متخيلين شو يعني وصل معدل العمليات ل9 عمليات باليوم؟ اي والله الاحتلال بده يعمل اي فتنة لحتى يخفف عليها الضغط، فانتقم اول اشي من مصر وقصف مصنع ابو زعبل للصناعات المعدنية وقتل 70 عامل لانه كان له دور في بناء السد العالي. بعدين قصف مدرسة بحر البقر وقتل 30 طفل. وبعديها اجت امريكا تحط لمساتها عن طريق وزير الخارجية الامريكي ويليام روجرز، وطرح مبادرته للسلام على مصر والأردن والاحتلال. لكن على الأرض وبعيداً عن السياسة اللي دهاليزها ما بتخلص، خصوصاً مع أمريكا، العمليات الفدائية ظلت مستمرة، وخصوصاً خطف الطيارات. وحصلت عملية عملت ضجة كتير كبيرة تاريخ 6 أيلول سبتمبر سنة 1970 لما الجبهة الشعبية خطفت طيارتين ونزلتهم في مطار عسكري قديم في الأردن، وحاولت تخطف الطيارة الثالثة في القاهرة بس فشلت العملية وتم إطلاق سراح الركاب. وكمان خطفت طيارة رابعة لكن برضو العملية فشلت ونزلت الطيارة في لندن بعد مقتل أحد منفذين العملية. بس المفاجأة كانت إنه مين المنفذ الثاني اللي بعده على قيد الحياة؟ ليلى خالد كمان مرة، واعتقلتها السلطات البريطانية. هلا في طيارتين مخطوفات في الأردن، ومطالب المختطفين كانت مقابل الإفراج عن الرهائن هو الإفراج عن مسلحين فلسطينيين معتقلين في ألمانيا وسويسرا وفي الأراضي المحتلة، وأيضاً الإفراج عن ليلى خالد. وعشان تضغط الجبهة الشعبية بزيادة خطفوا كمان طيارة تانية كانت طريقها لبيروت ونزلوها في الأردن، فصار في 3 طيارات مخطوفين، وعدد الرهائن تقريباً 300 رهينة بينهم 65 بريطاني. مر أسبوع والأزمة لسه موجودة، بالرغم من أنه تم الإفراج عن بعض الرهائن النساء والأطفال بعد أسبوع ونقل الرهائن الباقيين لأماكن آمنة. الجبهة الشعبية قامت بتفجير الطيارات ال3، والإعلام نقل المنظر التفجير، وهذا المنظر عمل أزمة دبلوماسية
على مستوى العالم، واحرج الأردن بشكل كبير. وبسبب تراكمات الاحتكاكات اللي كانت بتصير بعمان، كانت ردة الفعل الرسمية الأردنية طرد منظمة التحرير والعمل الفدائي بشكل كامل من الأردن. وفعلا صارت معارك مؤسفة قتل فيها آلاف القتلى من الطرفين اللي حاربوا مع بعض الاحتلال. اشتعلت الفتنة بينهم وعرفت الأحداث بأحداث أيلول الأسود. وصحيح أنها كانت نهاية أزمة الطيارات الإفراج عن الرهائن مقابل تنفيذ شروط الخاطفين بالإفراج عن بعض المحتجزين ومنهم ليلى خالد، لكن نهاية وجود منظمة التحرير بالأردن كان بتوقيع اتفاق لوقف إطلاق النار بين الملك حسين ورئيس المنظمة ياسر عرفات بعد 10 أيام من القتال. وتم الاتفاق على خروج الفدائيين من الأردن بشكل نهائي باتجاه لبنان بشكل رئيسي، لأن جبهات مصر والأردن وسوريا صارت مغلقة أمام العمل الفدائي. نضال بطل يشوف حاله إنسان عادي، صار شايف جسمه متوزع بكل المنطقة، إيد بالضفة بتجهز العملية وإيده الثانية بغزة، عين بتشوف شو بصير بمصر والعين الثانية بسوريا. كان حاسس إنه رجله ثابتة بالأردن وبيقدر يعتمد عليها، لكن بعدين صار مضطر يوقف على رجل واحدة، رجله الثانية اللي كانت بلبنان. أما قلبه فكان مزروع بالقدس اللي لسه عشان يبذل كل إشي بيطلع بإيده، ولعيونها بتكون كل محاولات نضال. بنشوفكم بالحلقة الجاي. السلام عليكم.